Alors, finalement, nous allons arriver à la dernière partie concernant les caractéristiques d'une onde. Donc, comme vous voyez là, غادي نشوفوا هاد لابارتي هادي ان شاء الله la célérité de propagation, le retard temporel, l'expression de l'élongation et l'onde sonore. Donc, la célérité de propagation. Alors, tout d'abord, allez se couler ça, qui l'ex vitesse, qui l'ex célérité, donc, il y a une différence entre normalement l'élément célérité ou vitesse. Alors, فوقاش كنخدموا هاد vitesse, فوقاش كنقولوا vitesse, بدات كنخدموها بالنسبه لي كان عندي شي ديبلاسمون دان اوبجي، يعني ديبلاسمون ديال لا ماتيير. وبويسك حنا في هاد الدرس هذا ديال لي زوند قلنا ان يا با دو ديبلاسمون ديال لا ماتيير، دونك هادشي علاش كنفضلوا ونخدموا سيلاريتي وماشي فيتاس. ولكن راه حتى في الامتحانات اللي هي سميه بحال الامتحان الوطني راهم كنلقاو بعض المرات في لي رونسي ديال ليكزارسيس كنلقاو فيتاس دو بروباغاسيون. الوغ دونك غادي نبداو باول حاجه بالديفينيسيون. ديفينيسيون فوالا. الوغ شنو هي الفيتاس دو بروباغاسيون اولا لا سيلاريتي دو بروباغاسيون ديال واحد لوند؟ الوغ كلكم كتعرفوا بان لا فيتاس هي لا ديستانس باركوري بار كيلكو شوز مقسومه على لا دوغي. ولكن هاد لا رولاسيون هادي كنلقاو بزاف ديال لي زيليف اللي كيخطئوا لنا فيها في لي زيكزارسيس. الوغ فاش كنقولوا في égal à la distance parcourue, dans ce cas-là, on dit parcouru par l'onde sur la durée delta t. Alors, si on a la durée, la delta t, c'est ce qu'on correspond au t, la distance. Il a marqué la durée delta t correspond à la distance même que je me ressens à il a marqué la distance correspond au delta t même que je me ressens à donc je vais faire la partie les moyens. Alors, comme vous le savez, la distance, l'unité d'IRA est le mètre, et la durée delta t, il s'exprime en secondes, donc elle va aller V le mètre par seconde, c'est-à-dire le mètre fois seconde à moins. Voilà, imagine. Alors, d'abord, nous comment déterminer la célérité de l'onde. Alors, on va la partie à dire exploitation de la relation. Voilà. Alors, on va prendre deux exemples. On va نشوفوا بالنسبه لي كا اولا بالنسبه لي زيكزارسيس ديال لاكورد داكور. وغادي نشوفوا بالنسبه لوكا ديال ناخذوا بحال المثال هنا لي زوند ultra sonore. onde ultra sonore. alors بالنسبه لهاد الحاله ديال لاكورد يعني لي بيرتورباسيون اللي كيكون عندي في لاكورد ولا لي زيكزارسيس ديال لاكورد عندي يمكن نفصل هادو لجوج ديال الحالات. الوغ شنو هما جوج ديال الحالات؟ اما كيكون عندي واحد لاسبي ديال لاكورد وكتكون عندي انديكاسيون على لا سورس، يعني عارف لا سورس فين كاينه، يعني عارف لو بروميير بوين ديال لاكورد. دونك هنايا عندي افيك indication sur S, يعني la source. Alors, ناخذ شي exemple هنايا. par exemple هاد لوند عندي فوالا، وقلنا هنايا عندي عارف لا سورس هنا فين كاينه، يعني هاد لو بروميير بوين هادي راه ريبريزونت لا سورس. فوالا. alors dans ce cas là إلا بغيت نحسب هنايا لا فيتاس كنشوف لا ديستانس اللي عندي ما بين لا سورس وهاد البوان التاليه ديال البيرتورباسيون. هاد البوان التاليه ديال البيرتورباسيون كنسموها الفرون دوند، مقدمه الموجه ولا مطلع الاشاره فرون، نرمزولها باف.
يعني إلا بغيت نحسب لا فيتاس ديال هاد البيرتورباسيون اللي عندي هنايا غادي ناخد هاد لا ديستونس دابا دي عندي هي هادي لا ديستونس اللي كاينه بين اس و اف فوالا. الوغ شنو هي لا دوغي اللي كوريسبون لهاد لا ديستونس؟ هو لا دوغي اللي كوريسبون لهاد لا ديستونس دي يعني دلتا تي هي لو طون اللي وصلت فيه البيرتورباسيون لو بوين اف موان لو طون اللي بدات فيه البيرتورباسيون في البوين اس، يعني دلتا تي يمكن لي نكتب هي تي اف موان تي اس. الوغ دون سكالا في لا فيتاس هي دي على لا ديستونس اس اف sur delta t. Alors d هي la distance qu'on a SF و delta t هو ديما delta t la variation ديال t الكبيرة ناقص الصغيرة، ما عمري كندير الصغيرة ناقص الكبيرة. دونك سي TF موان TS TF موان TS. هنا بيان سور TS غادي تكون نول لأن هي لانستون اللي بدات فيها لانستون إنيسيال T0 تيكال 0. دابا نشوفو إلا كانت عندي هنايا شي نورمالمون مازال خدامين في الكا ديال لاكورد، ولكن ما عرفتش أنا هذيك لاكورد فين راه البروميي بوان ديالها، يعني لا سورس ديالها ما عرفهاش. الوغ دون سكالا يمكن أنا هنا دونك غادي نكتبو هذا مع افيك، أنا غادي نديرو سون انديكاسيون sur la source S. Voilà. Alors dans ce cas-là, فاش ما كتكونش عندي انديكاسيون على لا سورس باغ اكزومبل غادي ناخذو ما غادي تكون عندي واحد البيرتورباسيون صافي كي سو بروباج دو لو مثلا ديال واحد لاكور، وانا غادي ناخذ جوج ديال لي فوتون باغ اكزومبل، وحده في لانستون تي 1 والاخرى في لانستون تي 2. alors comme indique la figure par exemple voilà هادي في لانستون تي 1 صافي، وغادي ناخدو وحده اخرى في لانستون تي 2 داكور. alors dans ce cas la distance parcourue par l'onde كنشوف la distance باش زادت الفرون. alors الفرون في لانستون تي 1 فين كانت؟ راه كانت هنا الفرون دونك المقدمه ديال الموجه كيف ما قلنا قبيله الفرون F. alors في l'instant T2 الفرون دوند ولات هنا صافي، يمكن لي ندير هادي F prime. دونك هنايا لا ديستونس باركورو بار لوند هي لا ديستونس F prime، و لا دوغي كوريسبون لهاد لا ديستونس هادي هي الكبيرة ناقص الصغيرة، يعني T2 موان T1، يعني في غادي تولي لي هي F prime ولا نسميها D ولا D prime على حسب ليكزارسيس شنو عندي فيه، مقسومة على هاد لا دوغي هادي كبيرة ناقص الصغيرة T2 موان T1. دونك دابا ندوزو نشوفو دي زيكزومبل على الفيتاس في الحالة ديال لي زوند ألتراسونور. أوند ألترا سونور. الوغ حاولو تتبعو معايا مزيان، غادي نعطيكم هنايا دو زيكزومبل. الوغ سيبوزو هنايا عندي واحد ليميتور هنا ايميتور، بيان سور هاد ليميتور غادي يكون لي مع واحد جي بي اف. هاد ليميتور هذا كابابل باش غادي يعطيني هنا واحد لي زوند الترا سونور. لي زوند الترا سونور راه كيكونوا لي با اوديبل. الوغ وهنايا عندي واحد الريسيبتور، فوالا ريسيبتور، وغادي ناخذ واحد الميليو هنايا ما بين ليميتور والريسيبتور اللي هو باغ اكزومبل لاغ. فوالا هنايا عندي الوغ دونك دون سكالا إلا بغينا نحسبو هنايا لا فيتاس غادي نكونو كنهضرو على لا فيتاس دو بروباغاسيون ديال لي زوند الترا سونور دون لاغ. دونك يعني غادي تكون عندي فيتاس في داغ ايتيغال. دونك هاد لي زوند الترا سونور شنو هي لا ديستونس اللي قطعو لنا مشاو من ليميتور حتى للريسيبتور، يعني لا ديستونس هي هادي دي. دونك دي سور قلنا خصنا نقسمو على لا دوغي اللي تكون كوريسبون لهاد لا ديستونس. دونك هاد لا ديستونس هادي بدات من ليميتور، يعني خصني نشوف هنا تكون عندي شحال كان عندي في الوقت لما كانت تي او. الوغ
وسالات فين؟ سالات عند الريسبتور. دونك هنا يعني شحال كان عندي في الوقت ديال المكانه تي ار. دونك يعني بالنسبه لا ديغري اللي تكون كوريسبون لهاد لا ديستونس هي تي ار موان تي او كبيره ناقص صغيره. تي ار موان تي او. الوغ باغ كونطخ إلا خدينا ناخدو اكزومبل واحد اخر. دابا غادي ندير ايميتور هنايا ومن تحت منو ريسبتور صافي. غادي تقوليو هاد ليميتور قلت لنا قبيله كيعطينا دي زوند الترا سونور. دونك هاد لي زوند هاد الريسبتور هذا ما غاديش يمكن له يقبض لنا هاد لي زوند الترا سونور. الوغ يمكن لي ندير ناخد هنا واحد لوبستاكل هذا اوبستاكل باش هاد لي زوند الترا سونور اللي غادي يخرجوا لنا من ليميتور فاش غادي يوصلوا لنا لوبستاكل شنو غادي يوقع لهم؟ غادي يوقع لهم ريفليكسيون. دونك فاش غتوقع لهم لا ريفليكسيون هنا في لوبستاكل غادي يتموا راجعين عند الريسبتور غادي يديتيكتي لنا هادوك لي زوند الترا سونور. دابا سوبوزون بلي هاد لا ديستونس اللي كاينه هنا ما بين ليميتور والريسبتور ما بين ليميتور والأوبستاكل هي دي، أو ما بين الريسبتور والأوبستاكل هي دي، وطلبت منكم على ديتيرمينيو لا فيتاس دو بروباغاسيون ديال هاد لوند ultra sonore. Alors, dans ce cas-là, شنو هي لا ديستونس parcourue par هاد لي زوند ultra sonore؟ هما مشاو من ليميتور وصلوا لنا حتى لوبستاكل، داكور؟ شنو وقع لهم في لوبستاكل؟ وقع لهم ريفليكسيون، دونك غادي يرجعوا بنفس لا ديستونس اللي هي دي، يعني لا ديستونس باركوري باغ هاد لي زوند الترا سونور هي دي بلس دي، يعني دو دي ولا دوغي كوريسبون لهاد دو دي. هاد دو دي فوقاش بدات من هنا، يعني الوقت ديال المكانه هنا كانت عندي ا لانستون تي او، وفوق السالات مشات حتى لهنا ورجعت لنا لهنايا الريسبتور، يعني فوقاش قبضهم هاد الريسبتور قبضهم في لانستون تي ار، دونك غتكون هي الكبيره ناقص الصغيره سي تي ار موان تي او، داكور. دابا غادي ندوزو لي فاكتور انفلونسون لا سيلاريتي دو بروباغاسيون. الوغ تبع معايا مزيان، عندي اون جينيرال هاد لا سيلاريتي دو بروباغاسيون كاينين شي حويجات متعلقه بهم دي بون، وكاينين شي حويجات ما متعلقاش بهم انديبوندونت. Alors, باش نتعلق عليها لا célérité de propagation. La célérité de propagation dépend généralement du milieu de propagation. D'accord? Donc, dépend du milieu de propagation. Alors, فاش كنقول milieu de propagation, alors la corde c'est un milieu de propagation. Le ressort, par exemple l'air. Ça fait des exemples كاملين représente un milieu matériel ou représente un milieu de propagation. وفاش كنقول milieu de propagation يعني شنو كنقصدو بيه فاش كنقول لا سيلاريتي ديبون ديال الميليو، يعني ديبون ديال لا دونسيتي ديالو، ديال لا تمبيراتور، ديال لينيرسي القصور، ديال ليلاستيسيتي نهضر في الكا ديال لاكورد المرونه ديالها، داكور انسي دو سويت. Mais par contre, la célérité indépendante ما كتعلقليش بلا فورم، كتعلقناش بلا فورم ديال كنقصد هنا بلا فورم ديال البيرتورباسيون، يعني بالنسبه لنفس لاكورد. دونك سوا كنت غادي ندير نفس هاد البيرتورباسيون اولا غادي ندير هاد البيرتورباسيون ولا دوطر بيرتورباسيون، لا فيتاس كتبقى لي ولا لا سيلاريتي كتبقى اي ريست كونستونت صافي، ما متعلقناش بلا فورم بالنسبه لنفس الميليو، داكور. و انديبوندونت انسي بلومبليتود، لومبليتود بيان سور ديما كنهضر على نفس لاكورد، يعني نفس الميليو. دونك يعني سوا غادي ناخذ باغ اكزومبل هاد البيرتورباسيون هادي اولا هادي غادي نلقى عندهم نفس لا سيلاريتي. Donc, il y a la célérité de propagation dépend du milieu de propagation indépendant de la forme ou de l'amplitude de la perturbation.
Alors, en relation avec les facteurs les facteurs influençant la célérité de propagation. Alors, قلنا على أن la célérité de propagation dépend du milieu de propagation. يعني متعلقة بلا densité ديالها ولا بلا température ولا بالinertie ولا بالélasticité. Alors, on peut tirer d'autres expressions de la vitesse de propagation. Par exemple, la corde, on peut déterminer la célérité de propagation par la relation suivante. V est égal à la racine de F sur mu. Alors, tel que F représente la tension de la corde en newton, et nu représente la masse linéique. La masse linéique, c'est-à-dire la masse, la longueur, avec nu est égal à la masse sur la longueur de la corde. Alors, bien sûr, on a la masse en kilogrammes et elle en mètres. D'accord? Alors, بالنسبة لهاد l'expression هذا كيمكننا نحسبوا به la vitesse de propagation ديال واحد البيرتورباسيون فين في لاكور. اون رومارك هنايا بلي اف بروبورسيونيل مع في، يعني كل ما كانت اف كبيره لا طونسيون ديال لاكور كبيره كل ما كتكون في حتى هي لا فيتاس بلوز امبورطونط، و انفيرسمون بروبورسيونيل مع لا ماس لينييك. داكور. Alors, عندي عاوتاني واحد autre expression ديال la vitesse بالنسبة لا surface ديال l'eau، بالنسبة les ondes qui se propagent à la surface de l'eau. Les V est égal à la racine de G fois H, tel que G représente l'intensité du pesanteur ou H représente la profondeur. Donc, عدد المتر و G, comme vous le savez, le mètre fois seconde moins 2. باش غادي يجي هنا المتر في المتر كاري، المتر au carré fois seconde moins 2 لا راسين ديالو غتعطيني المتر seconde moins 1 اللي هي ليميتي ديال لا فيتاس. ولكن بالنسبه لهاد ليكسبرسيون هذا ولا هذا وكاينين دوطخ اكسبرسيون بالنسبه لي زوند سونور اي لي زوند الترا سونور، ما نطلبش منكم باش تعقلوا عليهم. هادو فاش يكونوا في لي زيكزارسيس نورمالمون كتعطينا لا غولاسيون، وانا كنحاول نخدم هذيك لا غولاسيون اللي عندي. ما تبقاوش التليفون الله يعطيكم السر فاش تكونوا خدامين شي اكزارسيس وكانت عندكم شي غولاسيون جديده، راه لا غولاسيون كتكون معطيه وكيكونوا هاد لي غروندور اللي في وسط لا غولاسيون راه كيكونوا بيان ديفيني في لينونسي ديال لي زيكزارسيس. الوغ هنايا غادي نديرو واحد لا غومارك la vitesse ديال البروباغاسيون. داكور. الوغ غادي ناخد 3 états ديال الميليو ديال البروباغاسيون: solide و liquide و الغاز. الوغ solide الكا ديال البروباغاسيون ديال perturbation par exemple في الرصور، liquide le cas ديال propagation ديال les ondes ultrasonores في واحد liquide كيما بغا يكون هذا الليكيد هذا، والغاز le cas ديال propagation ديال les ondes sonores par exemple في l'air. d'accord. alors normalement il سولتكم على la densité هنايا غادي تقولي بلي la densité ديال solide راها supérieure strictement من la densité ديال liquide وهذه supérieure strictement من la densité ديال الغاز. alors la vitesse ديال propagation كتكون متعلقه لي بلا densité، يعني كل ما كانت la densité كبيره كل ما كتكون la célérité de propagation plus importante. c'est-à-dire بلي غتكون عندي الفيتاس ديال propagation solide كتكون كبر من الفيتاس ديال البروباغاسيون في واحد الميليو ليكيد اللي كتكون كبر من الفيتاس ديال البروباغاسيون في واحد الميليو اللي هو غاز. الوغ هادي كنلقاو عند لي زيليف صعوبه باش كيفهموا لنا
la relation qui est par exemple la vitesse les ondes sonores كتكون في السوليد كبر من ديال الليكيد كبر من ديال الغاز. الوغ يمكننا ناخذ واحد ليكزومبل سامبل هنايا. الوغ سيبوزون هنايا عندي واحد لو تران صافي، هنا عندي واحد لو تران راه جاي لهنا وانت واقف هنا صافي، وقف على السكه داكور. الوغ ولكن انت ما كتشوفش لو تران بلي راه جاي وما كتسمعش الصوت ديالو صافي، قلنا ما كتسمعش الصوت ديال لو تران. يعني علاش؟ لان الصوت راه هنا فين كيتبروباجا فين في لاغ، وليغ راه هو سي ان غاز. دونك سيبوزو بان هاد لو تران هذا قرب يوصل عندك، ولكن انت باقي ما كتشوفش لو تران وباقي ما كتسمعش الصوت ديالو. الا حطيتي ودنيك على السكه ديال الحديد غادي تسمع الصوت ديال لو تران راه جاي. يعني شنو كيعني؟ كتعني هنا الفيتاس ديال البروباغاسيون ديال لو سون في واحد الميليو اللي هو سوليد راه وصلاتك قبل من الفيتاس ديال البروباغاسيون في الميليو اللي هو هنايا عندك هنايا لاغ داكور. الوغ دابا غادي نهضروا على لو روتار تومبوريل صافي. هاد لو روتار تومبوريل غادي نشوفوا كيفاش غادي يمكننا نحسبوه بار كالكول اي غادي نشوفوا كومون ديتيرمين هاد لو روتار غرافيكمون. Alors, je vais vous montrer le retard temporel. Si on considère une onde mécanique se propage dans un milieu monodimensionnel, comme indique la figure. Voilà. On va prendre le point M1. On a le premier point de la corde représente la source. وغادي ناخدو هاد البوان هادي اللي هي M2. دونك هاد لا فورم اللي عندي هنايا représente l'aspect ديال لا كورد à l'instant T1 par exemple صافي. وغادي ناخد d'autres aspects ديال لا كورد فواحد لانستون اللي هي supérieur strictement من T1 par exemple هنا البيرتورباسيون كانت هنا. alors supposons دابا بلي هاد البيرتورباسيون وصلنا لهنا هذا بوان M2 هي M2 وهذه هي M1. Donc on remarque que cette perturbation atteint le point M1 à l'instant T1, d'accord, et à l'instant T2 atteint le point M2 qui répète le même mouvement ديال M1 ولكن دونك رغم ان M2 درنا لو ميم موفمون ديال M1 فين كاين الفرق؟ هنا كاين الفرق في لو طون. دونك هادي دارتها في لانستون على لانستون T1 وهاد البيرتورباسيون كانت على لانستون T2. دونك هذاك الفرق ديال لو طون اللي كاين بيناتهم هو اللي كنسميوه لو روتار تومبوريل. دونك هاد لو روتار تومبوريل كنرمزولو بهاد لو سامبول هذا اللي هو طون وعنده دو ريلاسيون. دونك يمكن لي نحسب هنا نورمالمون طون بويسك عندي هنا هادي انستون تي 2 وهادي انستون تي 1. دونك شحال هو الوقت اللي تعطلات به M2 على M1 هو لا ديفيرونس اونتر T2 et T1. T2 et T1. Alors لاحظوا معايا بلي هاد T2 moins T1 représente la variation ديال لو طون دلتا T. وحنا شفنا في لا ريلاسيون بريسيدونت V est égal à D sur delta T. V est égal à D sur delta T. C'est-à-dire que delta T est égal à D sur V. Donc, la delta T, il y a la distance parcourue par l'onde, la vitesse de la propagation. Alors, dans ce cas-là, la distance parcourue par l'onde, il y a là, d'accord, il y a D. Voilà, D. Donc, D représente la distance entre M1 et M2. M1, M2, sur la vitesse de propagation de cette
perturbation. Donc حاولوا تعقلوا معايا هنا مزيان الطو راه فيها دو غولاسيون اما M1 M2 sur V ولا SM sur V وفيها T2 moins T1 en général on peut نكتبوا T final moins T initial. alors هذه بالنسبه للبار كالكول. alors بالنسبه للغرافيكمون هنايا باغ اكزومبل يمكن عندكم يقدر يكون عندكم في واحد لوسيلوسكوب باغ اكزومبل ناخذ واحد ليكرون ديال اللوسيلوسكوب وغادي يكون عندي هنايا دو سينيو ميكانيك باغ اكزومبل الاولى والثانيه داكور. alors on peut déterminer le retard temporel ما بين هاد جوج ديال لي سينيو باش بلا رولاسيون ديال l'oscilloscope. alors طو est égal كنشوف شحال كاين من ديفيزيون اوريزونتال اما من هنا لهنا داكور اولا من هنا لهنا يعني شحال كاين ديفيزيون اوريزونتال. باغ اكزومبل سيبوزو بلي هادي 1 2 3 4 5 6 7 8 et 9 دونك الا بغيت نشوف من هنا غادي نقول 1 2 3 4 5 دونك نورمالمون نكتب لكم هاد العلاقه ديال طو هي x fois sh. x représente le nombre de divisions horizontales وخلاص sh comme vous le savez représente la sensibilité horizontale. دونك كنشوف شحال عندي من ديفيزيون هنايا وكنضربها فوا sh وغادي نلقى لا فالور ديال لو روتار طومبوريل. alors دابا نشوفوا هنايا هاد ليكسبرسيون دو ليلونغاسيون. alors اللي مطلوب هنا منكم تعرفوا هي ليكسبرسيون صافي ولكن انا نشرح لكم هاد ليكسبرسيون شنو هو. alors ليلونغاسيون شنو كنقصدوا بليلونغاسيون؟ ليلونغاسيون ديال بيرتورباسيون هي هذه ليلونغاسيون ديال البوين M1 وهذه هي ليلونغاسيون ديال البوين M2. alors لاحظوا معايا باللي هاد ليلونغاسيون هذه هي هذه لان انا راه عندي نفس البيرتورباسيون. دونك ليلونغاسيون كيمكننا نرمزوا لها باي صافي. دونك بويسكو هاد ليلونغاسيون ديال البوين M2 قدها كتيتيغال ليلونغاسيون ديال البوين M1 دونك يمكننا نكتبوا y de M2 يعني ليلونغاسيون ديال البوين M2 est égal à l'élongation ديال البوين M1. ولكن فين كاين الفرق هنايا؟ alors l'élongation ديال البوين M2 فوقاش كانت à l'instant T2 donc هذه y de M2 à l'instant T2. par contre l'élongation ديال البوين M1 فوقاش كانت à l'instant T1 à l'instant T1. حاولوا تفكروا معايا قبيله كتبنا باللي طو يعني لو روتار طومبوريل est égal à T2 moins T1 c'est-à-dire الا بغيت هنا نتيغي هاد T1 دونك شحال تولي عندي هادي غادي تجي لهنا وغادي تجي لهنا غادي تولي عندي T1 est égal à T2 moins طو. دونك يمكن لي هنا نعوض بالT1 T2 نعوض T1 T2 moins طو. donc la relation devient y de M1 c'est T2 moins temps. Voilà. Y de M2 à l'instant T2. D'accord? Donc, là, on a l'expression nouvelle. Les appelés ou qui inclut l'élongation du point M1 en fonction du point M2. غادي نتبع نفس الطريقة. غادي نلقى بان y M1 à l'instant T1 هي y M2 à l'instant T2 ولكن T2 شحال هي؟ تولي عندي طو بلس T1 تولي عندي طو بلس T1. هي en général إلا بغيت نكتب l'élongation l'expression de l'élongation ديال واحد البوان M1 en fonction ديال M2 ولا A en fonction ديال B ولا C en fonction ديال D ديما كتكون عندي بوان سابقه بوان. الوغ الا بغيت نكتب ليلونغاسيون ديال البوان الاولى en fonction ديال البوان الثانيه كندير هنا طو بلس تي علاش؟ لان هذا البوان كتكون سابقه. اما الا بغيت نكتب ليلونغاسيون ديال البوان الثانيه
en fonction ديال البوان الاولى الثانيه en fonction ديال الاولى كندير سي تي موان طو تي لانستون ديال هذيك البوان موان طو. علاش موان؟ لان قبل منها داكوغ غادي اون جينيرال كلكم ديروا لنا واحد الشيما هنايا. هذه البوان M1 وهذه البوان M2. دونك الا بغينا M1 en fonction ديال M2 هنا كنمشي بالبلوس، يعني كتكون عندي طو بلوس T1 ولا T1 بلوس طو. ولا بغيت M2 نرجع en fonction ديال M1 كندير الموان، يعني كتكون عندي ديك لانستون T2 موان طو. الوغ دابا غادي نهضروا على لي زوند لا لوند سونور. Alors, qu'on a على أن les ondes sonores, ils se propagent dans toutes les directions qui sont lui offertes, qui sont كيمشي هنا وهنا وهي 3D. وهما des ondes mécaniques longitudinales. Alors, ce qu'on sait بأن هاد les ondes sonores, la fréquence ديالهم كتكون comprise entre 20 et 20 000 Hz. Donc هنا يمكننا ناخذ واحد l'axe horizontal représente les variations de la fréquence en Hertz. Alors, on a les ondes qui ont la fréquence comprise entre 20 et 20 000. Alors, les ondes sonores qui sont audibles. Audibles. D'accord. اما بالنسبه لي زوند اللي كتكون الفريكونس ديالهم كبر من 20000 هنا كنبقاو نهضروا على لي زولتراسون، ما كيمكنناش نسمعوهم هادو. وهاد لي زولتراسون كيكونوا انوديبل. دونك انوديبل تكون مع لي زوند هما الالتراسون. Par contre, فاش كتكون عندي لا فريكونس انفيريور ا 20 هرتز حتى هاد لي زوند كيكونوا حتى هما انوديبل ما مسموعينش. دونك انوديبل. وهادو هما اللي كنسميوهم لي زانفراسون. هنا انفراسون. Et voilà. Alors, بالنسبة ليزيكزارسيس غتحاولوا تخدموا لي ليزيكزارسيس ديال لاكورد propagation d'une perturbation à la surface de l'eau ou les exercices ديال les ondes sonores ou bien l'ultra sonore. وفي هادو غتحاولوا تركزوا على les exercices l'ultra sonore اللي كتوقع فيهم la réflexion وتحاولوا la réflexion ou bien la réfraction, on va voir ça. Ou finalement les ondes sismiques. Là, la séance prochaine, inchallah, غادي نحاولوا attaquer chaque هنايا cas نخدموا فيها exercice, d'accord? Donc notre cours prend fin. J'attendrai vos réactions et vos questions à propos de ce qu'on a vu. Merci pour votre attention.